بصت بنت عليها مادة وكأنها تمثال. لما حللوا الحاجات اللي عليها طلعت مواد تشبه التحنيط. الفيلم كله بيدور حوالين مين اللي عمل كده. فبنبدأ بمشهد فيه المحقق جيك واللي بيكون ما بينامش كويس وعلى طول بيشرب قهوة. وإلي محققة في نفس القضية، والدها في المستشفى لكن هي عندها مشاكل معاه مخليها مش عاوزة تشوفه حتى وهو في آخر أيامه. وجوزها يبقى السيئة وبتبقى بنفس الشكل، وده اللي خلاهم يتحركوا أكتر. وأثناء تدويرهم على الحقيقة الضابط قال لهم إن كان في حالة مشابهة للأحداث دي من 6 سنين، واللي عمل كده قبضوا عليه اسمه لوفيوفر، وهو فنان تشكيلي قتل 6 بنات كانوا بيشتغلوا في أماكن مش مظبوطة، فقتلهم واشتغل عليهم بالرسم والنحت وخلاهم شكل التماثيل. ودلوقتي هم بيواجهوا نفس المشكلة لكن لوفيوفر في السجن. فمين ممكن يعمل كده؟ بيروحوا له المستشفى النفسي اللي محبوس فيها عشان يعرفوا منه هو عمل كده ليه ساعتها وإيه دوافعه. يمكن يقدروا يحددوا من كلامه مين اللي ممكن يقلده في جريمة زي دي. وهم في طريقهم للوفيوفر في الحبس، جايك بيقول للمحققة ماري إنه مش هيقدر يدخل معاها لاستجوابه لأن هو وصاحبه زيك كانوا بيتعقبوه سوا وفي نفس الليلة اتقتل. فقالت له أنا أسفة للي حصل ومفيش مشكلة، أنا هروح له. وبتروح له وهي هناك بتقابل دكتور لوش المشرف على حالته في المستشفى، وبيقول لها إنه أول مسجون نفسي محكوم عليه بالإعدام، بس المحاكمة قالت إنه عاقل، فهو موجود دلوقتي تحت الملاحظة عشان حاول يقطع شرايينه ويرسم على الحيطان بدمه. دخلت وبتعرفه على نفسها وبتستغرب لما بيقول لها إنه يعرفها، خصوصا إنها أول مرة تشوفه، وهنعرف كمان شوية هو عارفها منين. بس يا ريت ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. قالت له إنها جاية له ولسه ما كملتش، قال لها بخصوص الشخص اللي قلدني في القتل. فاستغربت أكتر لكنه قال لها إنه مش عاوز يتكلم في حاجة ومش مهتم، خلاص هيتعدم بعده أسبوعين. وحاولت تقنعه بالكلام لكنه شرط إنهم يخففوا له حكمه من إعدام لمؤبد. قالت له إنها هتحاول رغم إنه مش في إيديها. قال لها هيقتنعوا لما توريهم أي معلومات، وبتوري له صورة الجثة اللي لقوها. قال لها إن تصميمها ده متاخد من لوحاته الموجودة على النت، وبتقول له بس المادة المستخدمة عليها نفس المادة اللي انت كنت بتستخدمها ومحدش يعرفها من الجمهور لأنها اتحفظت في التحقيقات بس. يعني اللي يعرف الطريقة دي حد مقرب جدا منه. لكنه سكت وطلب منها انها تجيب له ادواته الفنيه معاها عشان يقدر يتكلم معاه، غير كده مش هيكمل. فقالت له انها هتحاول وجايه تمشي. قال لها يا ماري تعرفي حاجه عن ملاك الموت؟ قالت له اه، لكن قفلت في وشه بعد ما قالت له مش هنسيب المهم وتحكي لي حدوته ومشيت. فقال كده تمام قوي والدور هيجي عليك يا ماري. رجعت مع المحقق جيك وراحت للطبيب الشرعي عشان تسأله لو في أي بصمات على الجثة، بس ما لقوش زي العادة. في الوقت ده كانوا جهزوا المرسم للفنان، فطلب إنه يكلمها في التليفون، وبعد ما شكرها ادالها هنت كده، قال لها والطبيب بيشرح الجثة الأخيرة خليه يحافظ على أجنحتها علشان هتنفعها في رحلتها الأخيرة. ما ماتش طبعا لكن قفلت معاه وراحت تشوف الأجنحة زي ما قال، ولقت جواها فرشة مانيكير. ربوا ايه اللي جابها هنا؟ فقالت له دي كانت، فقال لها استمري في الكلام معاه وخلي بالك من اي حاجه يقولها لك. فسالته هو ليله القبض عليه ايه اللي حصل؟ فقال لها ان جيك وصاحبه زيك اللي مات ليلتها كانوا بيطاردوه سايقين بسرعة، لكن جيك فقد السيطرة على العربية واتقلبت. زيك اتحرق في العربية ومات، وجيك اتصاب بس. فخدت كلامه ده وراحت تتأكد من الملف بتاع جيك، ومكتوب فيه تفاصيل المحادثة بينه وبين الفنان لوفيوفر، واللي كان بيقوله أنا ما حرقتش صاحبك. وقام جيك يهدده بالمسدس، بس الضابط طلعه بره طبعا. كل ده كان مكتوب في الملف، لكن ده كان عكس اللي قاله لها جيك عن الطريقة اللي مات بيها زيك، واللي كان قال لها إنه ولع في نفسه يوم الحادثة. تاني يوم جالهم خبر تاني إن في جثة جديدة، وراحوا لقوها في مركب في نص بحيرة. بالنظر كده ماري شافت تحت ضوافرها مؤشر بوصلة أثري، ولما وريته لجيك قال لها إنه شبه بتاع بوصلة زيك صاحبه، كان عنده بوصلة عمري ما شفته من غيرها. وبعد ما مات مراته جت تاخد الحاجات بتاعته، لقت البوصلة بتاعته من غير المؤشر. ففكرت في إيه العلاقة بين المانيكير بتاعها ومؤشر بوصلة زيك. ولما ما لقتش نتيجة راحت للفنان عشان تسأله، وبتروح بتلاقيه نايم وماسك في إيده ورقة وبيترعش. فبتقابل الدكتور لوش تاني وبيقول لها إنه تعرض لجلطة دماغية وهو عنده 10 سنين، خلته قعد 2 سنين بعديها على كرسي متحرك.
وفي أثناء فترة القبض عليه دي المناطق المتضررة في دماغه رجعت تتعب تاني. فقالت له بس مفيش في التقرير بتاعه إن تعرض للعنف. قال لها ومش مكتوب كمان إن المحقق جيك بعد ما قبض على الفنان هو كمان خضع للعلاج 3 شهور، يعني تعب في نفس الوقت اللي تعب فيه لفيوفر. دخلت له وجت تسأله على فرشة المانيكير، وقبل ما تكمل قال لها إنه عارف هي جاية ليه، لأنه كان بيسيب حاجة من متعلقات صاحبة الجثة عشان تروح معاها الحياة الأخرى. وقالت له طب وانت عرفت منين؟ قال لها يمكن الشخص اللي قلدني في دي كمان. لكنها ما اقتنعتش وسألته على مؤشر البوصلة. قال لها مؤشر من غير البوصلة أو بوصلة من غير المؤشر بتدل على إن الروح دي روح تايهة. فقالت له أنا قلت لهم يعيدوا نظر تاني في إعدامك، لكن شكلك مش هتستنى الإعدام وهتموت لوحدك قريب. لقوا جثة تاني وكانت في متحف، وجيك راح يراجع الكاميرات لقى إن في 5 ساعات ناقصين من فيلم الكاميرات. يعني اللي حط الجثة كان عارف كويس قوي هو بيعمل إيه. فبتحرك الكاس اللي كان تحت رجلين الجثة، فلقت بوصلة زي المحقق اللي مات وما كانش ليها مؤشر. يعني القاتل استخدم البوصلة لوحدها والمؤشر لوحده في جريمتين. والمؤشر بيشير لبرواز بيشوفوا تحته إيه. لقوا كلام بلغة مش مفهومة، وبتروح بعدها للفنان لوحدها عشان تفهم ده إيه. بتلاقيه في حالة غريبة وبيترعش رعشة مضطربة كده وهو نايم. أما جيك فسابها ومشي لوحده، وصحي لقى نفسه نايم في العربية وهو بيحط لها بنزين. الدكتور بيجيله صورة لواحدة ست مقتولة، وده معناها إنها الضحية الجديدة. والمرة دي بعت الصورة للدكتور عشان يبعتها لريفيوفر الفنان، وبيوريها لماري وجيك، واللي بيقرروا إنهم يخشوا يفتشوا الزنزانة بتاعته من غير ما يعرف عشان يشوفوا إيه الصلة اللي بينه وبين القاتل. ومش بيلاقوا حاجة فبيرجعوه، وبتدخله ماري فبتقوله إنه عارف إنه كان في ناس هنا بيفتشوا، وبتقوله دي ما كانتش فكرتي. فبيقولها إنه مش هيقولها حاجة تاني وإنهم موهومين عشان هم فاكرين إن حد حر في عقله هيقدروا يحبسوه في زنزانة. ما بتفهمش كلامه طبعًا، وبيحكي لها على طفولته، إنه كان طفل بيحب الرسم جدًا وعايش مع أمه اللي كانت بتشتغل شغل برضه مش محترم، وبتدخّله في أوضة فبياخد معاه رسومات يرسمها، لكنها بتتضايق منه وبتضربه ويقع على راسه، وبيفضل بعدها سنتين على كرسي متحرك. فبتقول له أنت طفولتك كانت صعبة، بس أنا عاوزاك تكلمني عن القاتل. فغيّر الموضوع وقال لها إن طين للنحت، وفي نفس الوقت جالهم إخبارية بمكان الست اللي كانت في الغابة ما كانتش لسه ماتت. فراحوا عشان يلحقوها واتفاجئوا بجثة باين عليها إنها قديمة جدًا ومتحنطة. وبعد تدوير في البيت عرفوا إن ده بيت الفنان، والجثة المتحنطة دي كانت أمه، وكان بيجرب عليها طول السنين دي طريقة التحنيط. ولقوا حاجات بتدل عليه زي صوره والأقلام الرصاص المتاكلة، عشان كان من وهو صغير بياكل الأقلام الرصاص وهو بيرسم. لكن خدوا منه عينة عشان يحللوه، لكن طلع غير متطابق مع عينة الفنان. وده اللي بيحيرهم أكتر، لأنه خلاص اتأكدوا إن لوفيوفر هو اللي عنده حل اللغز ده. وبترجع له تاني المحققة ماري وبتقول له المكان اللي رحناه طلع بيتك. قال لها تبقى نائبة في المدينة، ولو جرالها حاجة انت هتتعدم فورا. فقال لها طب اديني 10 دقايق نتكلم وانا بنحت لك التمثال، واول ما اخلص هتكوني عرفتي كل حاجة وهقولك عنوان القاتل. وقعد ينحت وهو بيكلمها عن طفولتها، وإنهم متشابهين في الطفولة القاسية، وزي ما أمه أذته هي كمان أبوها أذاها. لكن بتقاطعه وبتقوله لأ، إحنا مش زي بعض، وأبويا كان مختلف، كان بيخوفها كل ما تعمل حاجة غلط، لدرجة إنه كان بيحط إيده في النار عشان يوريها إنها تتحرق من الغلط اللي بتعمله. وده خوفها منه وكرهها فيه، وخلاها بعد ما اتجوزت مش عاوزة تروح تسلم عليه حتى وهو خلاص بيموت. وبتخلّص وتقول له: "مش ال10 دقايق خلصوا خلاص والّا إيه؟" فبيقول لها: "أيوه." وقال لها العنوان بصوت عالي لإنه كان عارف إنهم بيتصنّطوا عليه. وهي خارجة قال لها: "نسيتِ التمثال." وبيديه لها وبيقول لها: "افتكري يا ماري إن الحقيقة بتكون جوانا إحنا بس." وبتطلع ماري بتلاقي جيك مستنيها برّه وما رضيش يسيبها لوحدها، وهُم في الطريق افتكرت كلامه إن الحقيقة جوانا إحنا بس. فراحت قطّعت التمثال اللي ادّاه لها ولقت جواه ورقة مكتوب فيها العنوان الصحيح للقاتل، عشان تروح له لوحدها من غير زمايلها الباقيين اللي راحوا العنوان الغلط أول ما قالوا. أما الفنان فجهّز طقوسه اللي هنعرف بعد كده هو بيعمل إيه، ودخل ينام. وماري وجيك
راحوا على العنوان، وأول ما بيدخلوا البيت بتتفاجئ إن صور كتير ليها في كل مراحل حياتها متعلقة على الحيطة في البيت ده، ومكتوب تحتها الجحيم. جيك قال لها إنه هيروح يبلغ السلطات، وبيسيبها ويروح، وتسمع صوت جاي من جوه، تدخل تلاقي الضحية جوه مربوطة، ويظهر القاتل اللي بيدوروا عليه واللي بيطلع مفاجأة الفيلم. وطلع جيك بس بنفس كلام الفنان لوفيوفر، بس بتستغرب طبعا وبيفكرها بكلامه معاها في السجن، وبيقول لها إن جيك مش موجود دلوقتي، أنا اللي موجود في صورته. وكمل لها قصته إنه هو صغير لما كان بيبقى عاوز يلعب مع الأولاد وما بيقدرش يلعب معاهم، كان بيرسم وش شخص من اللي موجودين، فكان كأنه بيستحوذ على روحه وبيبقى هو مكانه. وقال لها إنها موهبة اتولد بيها عشان يبقى دوره زي ملاك الموت، وبيحاول يضربها بالمسدس لكنها بتضربه في رصاصة في صدره. وفي نفس الوقت بنشوف الفنان وهو نايم وبيترعش في الزنزانة وهو ماسك الورقة اللي في إيده، وبنعرف إنه راسم صورة جيك، وكان هو اللي مستحوذ عليه وبيخليه يقتل كل ضحاياه اللي قتلهم، وبيخليه يموت لما يقوم من النوم ويحرق صورته. وبعد ما خلصت واتكرمت والدها مات، وبعد الدفن لقت الدكتور لوش المشرف على حالة الفنان وهو جاي يعزيها، واستغربت انه يعرف ابوها، فقال لها لا معرفوش ولا حاجة، بس انا جاي اشوفك، انتي ولا بتتصلي ولا بتيجي، وانا حبيت اشوفك يا ماري. وبنعرف هنا انه ما كانش دكتور لوش، ده كان لوفيوفر هو اللي استحوذ على روحه. عرفته طبعا وقالت له ليه ما ترسمش الحارس وتهرب وخلاص. قال لها مفيش مكان مثالي عشان اعمل فيه شغلي اللي هو القتل، يعني أحسن من هنا عشان محدش يقدر يمسك عليه حاجة. وقال لها الدور الجاي عليكي عشان أخلص روحك أنت كمان، لكن بتقوله سيبلي أنا الطلعة دي. عارف الأقلام والأدوات اللي جاتلك امبارح دول كانوا مني أنا، وحطيت لك على الأقلام الرصاص نقطتين من المادة بتاعتك اللي قتلت بيها أمك، عشان عارفة إن عندك عادة أكل الأقلام وإنت بترسم. اتصدم طبعا وصحي من النوم ورمى صورة الدكتور، ففاق دكتور لوش وما كانش عارف ايه اللي جابه في المقابر. اما لوفيوفر قام يتأكد لقى على لسانه لون السم فعلا، ومات في زنزانته في نفس اليوم اللي كان هيتعدم فيه. خلص الفيلم على كده، ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا